بما كيديروا الفريق على ارض الملعب كذلك، وكنعيشوا كأسرة حقيقية فيها التاج ديالنا هو الروح الوطنيه، لان عندنا واحد الروح وطنيه كبيره اللي هي الشعله ديالنا باش اننا كنمشيو الامام بغض النظر على لو كوتي تكنيكو تاكتيك. الحمد لله حنا شوف، حنا كنا واحد الحمد لله. انا من الناس اللي لا اعترف بالحدود. الانسانيه شيء جميل، والحياه فيها اشياء كثيره زوينه. الحريه، الانسانيه، القلب الطيب، التعامل باخلاق راقيه وجميله. فكنا واحد الحمد لله، ما كاينش فرق الحمد لله. نقول لهم هنا انت دابا كتقيس ليها الوتر الحساس. الجمهور المغربي دائما تنقول عندنا افضل جمهور في العالم. انتم شفتوا، راك يمكن حضرتوا في الاولمبياد وشفتوا في فرنسا كيفاش كانوا لي تيران. راكم حتى في كينيا، يعني بعيد، كينيا، تنزانيا، اوغندا، كيفاش الناس اللي كانوا كيشجعوا، اللي كنحسوا بالدفء والحب والمعونه ديالهم لينا. ديما كنقول بان عندنا افضل جمهور في العالم. انتم شفتوا منذ بدايه اول مقابله الجمهور كيفاش كيشجعنا، اليوم كذلك هو دافع علينا، وحنا هذا الشيء كان واخدينه اكيد بعين الاعتبار. واكثر منه حنا كاين اللي هنا، ولاني كنشوفوا بان راه عندنا 40 مليون اللي واخدينهم معنا في الذهن ديالنا وفي القلب ديالنا، واللي ما تنبغيوش باش اننا نخيبوا الظن ديالو. والحمد لله ربي موفقنا لحد الان. نتمنوا من الله باش نعطيهم الفرحه ديال التتويج بالكاس ان شاء الله. وعزاؤنا واحد على ناس مدينة آسفي. أكيد أن ماشي غير عبد الرزاق، جميع اللاعبين يعني كانوا حزينين قبل المباراة صراحة، لأنه إخوان ديالنا توفوا، ولكن الحمد لله هذا قضاء الله وقدره. نسأل الله الصبر والسلوان لعائلاتنا، والحمد لله يعني المباراة كانت صعيبة ضد فريق اللي كتعتبر من أقوى الفرق في هذه الدورة. قدرنا نفوزوا عليه والحمد لله وصلنا النهائي، اللهم لك الحمد. اي اكيد هذا حلم جميع اللاعبين، وان شاء الله ربي غادي يعاوننا وغادي ندوه ان شاء الله. ديجا كنشكروا هادو اللي كاينين هنا واللي كانوا معنا من اللي بدينا البطوله، وما كيساندونا وكيشجعونا. عندهم فضل كبير حتى هما في هذا الشيء اللي وصلنا ليه دابا، وكنتمنوا من الله ان شاء الله يكونوا معنا حتى في النهائي باش ان شاء الله نتوجوا باللقب ونفرحوا بالجمهور. ما عندناش مشكل، حنا اللي كان الهدف ديالنا هو نتوجوا، بغض النظر على الخصم اللي غيكون. ان شاء الله غندخلوا وغنعطيو 100% باش ان شاء الله نتوجوا. Comme vous l'avez pu voir sur le terrain, voilà, nous on essaye d'être un maximum soudés dans les meilleurs moments comme dans les moments difficiles, et on sait que ça allait être difficile, donc on était préparés pour. Donc on a analysé leur manière de jouer. Voilà, donc on en a parlé avec le coach, on a travaillé. C'est le plus important de ce qu'on a vu sur le terrain, c'est qu'on est resté ensemble, peu importe la circonstance. Et alhamdoulilah, ça a été bénéfique pour nous, et c'est ce qu'on retient, c'est que derrière on a bien fini. Je pense que ça a été beaucoup plus mental, parce que voilà, dans le vestiaire et chaque moment où on s'entraîne, où on est ensemble, on ressent, et moi personnellement je ressens que voilà, il n'y a rien qui peut nous marcher dessus, et du coup voilà, on est arrivé, on sait que ça allait être un match de foot et ça resterait un match de foot, et qu'il fallait juste être sérieux, discipliné et appliqué, et c'est ce qu'on a fait aujourd'hui. Ben voilà, le Maroc, pour moi le Maroc c'est la même chose, hein. On a tous le même objectif, c'est d'être concentré pour les matchs compliqués et de donner le maximum de soi-même. Ben, les chances du Maroc, pour moi elles sont élevées, très élevées. Je sais qu'ils ont une chance de gagner la CAN, et ils vont tout faire pour. Tu préfères? Peu importe la préférence, pour moi c'est la même chose. Voilà, on se concentre sur nous, ce qu'on va apporter à la finale, et Inch'Allah que on va la remporter. نشكر المغاربه على الدعم اللي كيوجهوا لنا، وديما مسانديننا كيف ما شفتوا اليوم في التيران. يعني حتى اللي ما قدروش يحضروا اللي في المغرب، العائلات ديالنا كنوعدهم ان شاء الله باش نعطيو له ماكسيموم باش ناخذوا اللقب ان شاء الله الرحمن الرحيم. اللي جا بسم الله خويا، اللي جا بسم الله.
بطبيعه الحال كتكون واحد الدراسه للخصم، ولكن هذا الشيء كنبقاو كونسونطري على لو جو ديالنا حنا اكثر من كنتكونسونطراو على الخصم، حيت كما كيعرف الجميع ان حنا عندنا لاعبين في المستوى. ملي كتقدم مقابله في المستوى كتكونسونطرا على لاطاش ديالك، ما كيبقاش يهم الخصم شكون هو اكثر ما كتهم انك انت تكونسونطرا على داك الشيء اللي كتعرف دير، داك الشيء اللي كاين في اسفي. بطبيعه الحال كل تعازي العائلات في اسفي، داك الشيء شفناه بقى فينا الحال، وكنقدموا تعازي للعائلات والله يصبرهم كاملين مساكن، الله يصبرهم.